كان يا مكان وما يحلى الكلام إلا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام. كان في يا حبايبي يا حلوين بنوتة جميلة اسمها سمر، كانت عايشة مع مامتها وباباها في مزرعة جميلة مليانة حيوانات جميلة جدا جدا. كان الأب بيروح الغيط يجيب البرسيم، وكمان بيجيب كل الأكل اللي بتحتاجه حيوانات المزرعة. أما الأم يا حبايبي يا حلوين فكانت بتهتم بحيوانات المزرعة كلهم، وكانت تحط لهم الأكل وكانت تنظف من وراهم، وكانت دايما بتسأل سمر بنتها وتقول لها: مش هتيجي تساعديني يا سمر يا حبيبتي؟ يلا يا حبيبتي، المواشي كتير عليا، لازم تيجي تساعديني. حطي الأكل للبقرة وحطي كمان المية للغنم، يلا يلا، وحطي الحبوب للفراخ بسرعة يا سمر، ساعديني عشان أنا تعبت يا حبيبتي. يو بقى، أنا ما بحبش الحيوانات خالص ولا بحب أخدم الحيوانات، أنا ما بحبش أعمل كده خالص خالص. مش عارفة ماما كل شوية تقولي تعالي حطي الأكل للحيوانات، أنا تعبت. وراحت سمر يا حبايبي يا حلوين أخدت الفلفل من المطبخ وحطته في أكل البقرة، وكمان حطت مية سخنة خالص للغنم عشان الغنم يشربها ويتضايق جدا جدا ويتلسع. وكانت بتفرح جدا بأذية الحيوانات، وكمان أخدت الحجارة ورمتها على الفراخ، وفضلت الفراخ تجري تجري وتعورت يا حبايبي يا حلوين. وفجأة لاحظت الأم إن البقر تعب وجابت الدكتور، وكشف الدكتور على البقر وقال: ايه ده؟ غريبة، البقر دوا أكل مش مظبوط، معدته باين عليها كده. ازاي؟ دي سمر بنتي اللي حطت له الأكل. اتأكدي إن الأكل بتاعه مفهوش حاجة غلط. وفعلا يا حبايبي يا حلوين راحت الأم لسمر وقالت لها: سمر يا حبيبتي، ايه اللي حطيتيه للبقر ياكله؟ البقر تعبان جدا. اصلا يا ماما ما بحبش الحيوانات خالص، انا الصراحة حطيت فلفل في اكل البقر، وكمان حطيت مية مغلية للغنم، وكمان رميت الفراخ بالحجارة. كده يا سمر؟ حد يعمل كده؟ حد يأذي الحيوانات بالطريقة دي؟ الحيوانات بتقدم لنا كتير وبناخد منها خير كتير بنستخدمه في أكلنا وشربنا، ليه يا سمر كده؟ ما ينفعش خالص تأذي أي حيوان خلقه ربنا. يو يا ماما خلاص بقى، ما تخلينيش أروح للحيوانات خالص عشان أنا مش بحبها، وكمان ما بحبش أخد حاجة منها ولا بحب أكل لحمها كمان. ماشي يا سمر. وفعلا الأم يا حبايبي قررت إن هي تعلم بنتها درس ما تنساهوش أبدا. وجه الصبح يا حبايبي يا حلوين وقعدوا كلهم على السفرة، الأم والأب وسمر. لكن يا حبايبي يا حلوين الأم حطت قدامها وقدام الأب الزبدة والقشطة والجبنة، أما سمر حطت قدامها العيش بس، وسمر ما عجبهاش الأكل خالص. ايه ده يا ماما؟ هو ده فطار؟ انت حطالي يا ماما عيش بس وانتوا قدامكم زبدة وجبنة وقشطة وكمان بيض. ايه يا سمر يا حبيبتي، مش انت بتقولي ما بتحبيش الحيوانات وكمان مش عايزة خير منها خالص؟ خلاص كل العيش بس. وفضلت سمر تاكل العيش حتة حتة وهي زعلانة، وفي الاخر سابته وقامت. وبعد شوية ساعة العصاري قدمت الأم كوباية شاي للأب وكوباية شاي لسمر وشاي ليها، وحطت معاهم كعك جميل جدا جدا، لكن ما حطتش لسمر الكعك مع الشاي. وقالت سمر: ايه ده يا ماما؟ انت حطالي شاي بس يا ماما، انا بحب اكل الكعك الجميل اللي بتعمليه مع الشاي يا ماما. لا يا سمر ما ينفعش، انت قلتي مش هتاكلي حاجة من الحيوانات خالص ومش عايزة خير منها، والكعك ده يا حبيبتي عاملاه من الزبدة اللي بتتاخد من البقرة، وكمان عاملاه من البيض اللي بيتاخد من الفراخ اللي انت ضربتيها بالحجارة. وزعلت سمر يا حبايبي يا حلوين وقامت.
وراحت سمر تنزل علشان تلعب في الجو المطرة برا، ولبست الجاكيت الصوف بتاعها، وشافتها مامتها وقالت لها: ايه يا سمر دوا اقلعي الجاكيت ده قوام. ايه ده يا ماما، الجو برد بره وانا عايزه اتدفى والعب في المطره بره يا ماما. ما ينفعش يا سمر يا حبيبتي، عشان الجاكيت الصوف دوا مصنوع من الغنم اللي انتي اذيتيه وحطيتيه للميه المغليه يشربوا، وانتي كمان قلتي مش هتاخدي حاجه من خير الحيوانات ابدا ابدا، وكمان ما بتحبهمش، فما ينفعش تاخدي منهم اي حاجه ولا تستنفعي باي حاجه منهم. وقلعت سمر الجاكيت وفضلت زعلانة وحزينة وحاطة ايديها على خدها، وفكرت ان هي غلطت، ان هي بتستفاد من الحيوانات اللي هي اذتهم وما ينفعش تأذيهم ابدا ابدا. وراحت اوام سمر تعتذر لمامتها وقالت لها: ماما انا اسفة يا ماما، انا مش هأذي الحيوانات تانية ابدا ابدا، وانا كل يوم هروح معاكي، اروح ااكل البقرة والغنم وكمان هاكل الفراخ ومش هأذيهم خالص خالص. ماما الحيوانات دي مهمة جدا، انا من غيرها ما اقدرش اعيش. شفتي يا سمر يا حبيبتي، اتعلمتي الدرس؟ ايوه يا ماما اتعلمت الدرس، ومش هعمل كده تاني ابدا، والحيوانات دي اكتر حاجة حلوة ربنا خلقها في الدنيا. وتوتة توتة خلصت الحدوتة. وانتوا كمان يا حبايبي يا حلوين لازم تتعلموا من الحدوتة انكم ما تأذوش اي حيوان، والحيوانات كلها ليها منفعة، وإلا ما كانش ربنا خلقها. وتصبحوا على خير يا حبايبي يا حلوين.